الحمد لله الذي شرفنا على سائر الأمم برسالة من اختصه من بين الأنام بجوامع الكلم وجواهر الحكم، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ما نطق اللسان بمدحه ونسق القلم. أما بعد، فيا عباد الله، الصدق نصف الفضائل ورأس الأخلاق، من تخلق به تحلى بكل فضيلة وخلص نفسه من كل رذيلة. فكما لا يجتمع ضلال مع هدى وظلام مع نور، لا يجتمع صدق مع باطل وكذب وزور. فالصدق نور وهداية يأخذ بصاحبه إلى أنبل غاية وأسعد نهاية، والكذب ظلم وجهالة يأخذ بصاحبه إلى أحقر غاية وأسفل نهاية. فيا إخوة الكرام، إن الله تعالى وصف رسله وأنبياءه بالصدق، رغم أنهم في جميع الأخلاق الزاكية قمة، وفي كل الصفات الراقية منارة. ومن أبرز الصفات التي تتميز بها الأنبياء هي صفة الصدق، كما يشهد به تبارك وتعالى في فرقانه الحميد: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. وهكذا وصف الله عز وجل عباده المخلصين بالصدق، وأمر به حيث يقول: والصادقين والصادقات، ثم بين جزاؤهم عند ربهم فقال: أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. إضافة إلى ذلك يحرصنا نبينا صلى الله عليه وسلم على أن نتحلى بالصدق في أقوالنا وأحوالنا، كما روى البخاري في الصحيح عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. إياكم والكذب يا عباد الله. أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن الكذب صفة الكفار والمنافقين، كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. وفي حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا بالصدق ويحفظنا من الكذب. أقول قولي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.